هذا خص شي فيديو الخوت. وانا نوريك، عملت فيديو، عملت فيديو، عملت السرعة ديال صورت شي فيديو. ويلي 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 ويلي. دابا خصك تسابق مع الروبوت ترى اخاي السي. خوت شوف. حنا الان يعني في الموقع في معاناة الرسمي المخصص. انت حتى 500 درهم، ها هو فين، ها يلا ديك 500 ديال درهم. الماتش ديال المنتخب المغربي البرازيل، ملي كتدخل له كتبقى تسنى واحد ساعة، ساعة ونص باش تدخل. تزاد لا والو. باش جيت الله تدخل تزاد. باش تقتني هاد التذكرة، ملي كتدخلو كتجبر هذا المشكل هذا ديال العاب دراري صغار، تكون عندك خفه اليد شنو خفة اليد؟ هي خفة اليد، خصك تكون هو الخفة. التذاكر بهذه الطريقة هذه، وهذه الطريقة هذه يعني حنا دراويش خصنا عند 100 درهم. طريقة 100 درهم، دينا 100 درهم. خايبة بزاف، عمرها ما كتكون باش تبقى تستنى ساعتين باش تدخل لل site، وملي كتدخل كتبقى تعمل هاد الالعاب ديال الدراري صغار، فمع الاسف. أوه. اخي المجتمع، سلام الله عليكم، كنتمناو تكونوا بالف خير ان شاء الله. تيكيات والو ودا العشران. كما شفتوا هادو الاصدقاء ديالي في العمل اليوم، الزملاء ديالي كانوا باغيين التذاكر ديال المباراة كرة القدم اللي غتجمع ما بين المنتخب الوطني المغربي يعني ضد نظيره البرازيلي في مدينة طنجة نهار 28 إن شاء الله. غنكونوا صايمين بإذن الله تعالى، اللهم تقبل منا ومنكم. الناس باغا تمشي تتفرج. أول حاجة كما شفتوا وشي عامر تذاكر يعني في المتناول، 100 درهم، 300 درهم و500 درهم. لكن المشكل فين كاين؟ النفاذ ديال التذاكر، النفاذ ديالهم تسالاو يعني، وفي الطريقة كيفاش غتوصل لك التذاكر يعني كاينين الناس بزاف، الناس بزاف كانوا داخلين هاد ال site. هذا هو المشكل، وهاد الشيء علاش ال système ديال ال site، هاد ال site هذا الموقع ديال الجامعة كان كيتبلوكا. لان تخيلوا معايا، تصوروا معايا اخوتي، اليوم اكثر من 1,300,000 واحد اللي دخلوا لهاد ال site هذا، يعني راه عدد كبير. ممكن اي système ممكن يتبلوكا، راه 1,300,000، اكثر من 1,300,000، يعني راه كم هائل من الناس، راه كلهم باغيين يشريو التيكيات. كاين اللي عنده يعني غير حب الاستطلاع باش يعرف ال ticket شحال واصل، وكاين اللي باغي بصح يقطع، ولهذا كان وقع هذا الزحام وال blocage، والناس بغاو يعني يشريو التيكيات ما لقاوش. فيما كاين الناس اللي صعفهم الحظ، وبعض الزملاء يعني صعفهم الحظ بقاو عصرين من 10 الصباح. تخيلوا معايا يعني من 10 الصباح حتى 7 العشية، يعني ما بين 3 و 3 ونص كاين الزملاء اللي قطعوا التيكيات، كنقول لهم بالصحة والراحة. يعني غادي يمشيو يتفرجوا، ونتمناو ان شاء الله المغاربة كاملين اللي بغى يمشي يتفرج ان شاء الله يكون قطعوا. باقي ربما الجامعة غادي تعمل دفعات اخرين، لان دارت الدفعة الاولى يعني تسالات، الثانية والثالثة، وتيكيات تسالاو اخوتي. كنتمناو انه كل واحد بغى يمشي يتفرج يشري التيكيات يلقاهم ان شاء الله. ربما الجامعة باقي غادي تحل يعني دفعات اخرى. حتى لهنا كل شيء نقدروا نعذروا الجميع. حاجة وحده الاخوان ديالي، وهي الانسان لما غادي يمشي يقطع ال ticket ويبقى نهار كامل عاصر باش يقطع الورقة، غتقطعها وصيفط لك الكود ومشي كذا وكذا وكذا وكذا، يعني ما غادي تقطع الورقة حتى يغفر لك ربي الذنوب. ومن بعد ملي غتقطع هاد الورقة راه ماشي هي ديك الورقة، واللي هي هذه بالمناسبة، ها هي بحال هذه، هذا راه مجرد، هذه مجرد يعني ورقة، مجرد فيها واحد ال code، QR code، يعني ديك code barre، هذاك غتمشي تجيب به الورقة هنا في مدينة طنجه، غتمشي تجيبهم مزياتن، يعني غتمشي تجيب داك الورقة باش تدخل الملعب. يو علاش عاطينا حنا بحال هذه دابا؟ علاش عاطينا بحال دابا هذه؟ يعني مادام كاين فيها ال QR code، يعني فيها ديك الكود، المفروض اننا ندخلوا بحال اوروبا، بحال الدول المتقدمة، يعني ندخلوا بحال هادو، ندخلوا بهم الملعب بلا ما نبقاو يعني حنا نمشيو وجيب يعني قطع الورقة وعاد نمشي شد عاوتاني شد الفيلة، يعني شد النوبة في التليفون ولا في PC، ومشي شد عاوتاني النوبة ديالك فوقاش غتوصلك باش تجيب الورقة، يعني في احد الاماكن اللي خصوها باش تسحب منهم التذاكر. يعني هذه شنو كتعني؟ ماشي تذكيره، مجرد وسيلة باش تاخذ تذكيره. واخا d'accord سيدي، علاش ما تكونش هذه هي الورقة ويكون فيها ديك ال QR code اللي كيجي للتليفون، ال Gmail ديالك، ال mail ديالك، يعني ممكن تدخل به بحال اللي داخل الطيارة ولا بحال اللي داخل الطوبيس. شتي الطوبيس راه فيه هذيك اللعيبة باش تدخل، يعني واحد مور واحد، يديروها بحال اللي دايرين اوروبا، يعني كتحلك اوتوماتيك باش كنسهلوا حتى على الامن، ما يكونش الامن بزاف يمشي يشوف حاجات اخرين، يامن يعني امور اخرى. وكذلك كتكون واحد السلاسة في الدخول يعني الملعب، وواحد المجموعة الامور كتكون ميسرة، وبنادم عاوتاني ما يبقاش يتعطل. هاد النقطة هذه اللي كنعقب عليها انا. اما الشيء الاخر داك الشيء عادي بالنسبة لل site تبلوكا ولا داك الشيء عادي جدا. وهذا ما كان اخوتي، وكنتمناو انه في المستقبل ان شاء الله يعني يبقى الانسان يمشي يدي معاه غير التليفون يدخل الملعب، لا ما يبقى يمشي يقطع ال ticket ولا قطع كذا وشد الفيلة هنا وشد الفيلة هنا. نبقاو حنا غير يومين ديال نضيعوا يومين باش ناخذوا ورقه، هادشي ما يمكنش.